نفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلي وسلم على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقفنا عند باب الوصية بالنساء في هذه المدارسة في كتاب رياض الصالحين. قال الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف. قال تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا فإن المرأة خلقت من ضلع وإن أعوج ما في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته. هذا تشبيه من النبي صلى الله عليه وسلم. المرأة خلقت من ضلع والضلع أعوج، إذا ذهبت تقيمه كسرته. وأنه هو يعني كمال مهمته في اعوجابه. يعني هو من واحد يقول: طب لماذا لم يخلقها الله من شيء مستقيم؟ لأن كماله كمال أدائه في اعوجاجه. ولذلك قال: فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج. وفي رواية: وإن استمتعت بها استمتعت وفيها عوج، واستمتعت بها وفيها عوج. هذا العوج يساعد على أداء وظيفتها ومهمتها. ومن ذات الوقت مؤثر في بعض الجوانب فيها، فلا تطلبها أن تكون مثلك في كل شيء. هي مخلوق آخر، وإن كانت منك خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليه. لو كنت أنت بذاتك بخلقتك تكفي نفسك عن هذا السكون لم يخلق الله المرأة له ومن. ولكن أراد الله سبحانه وتعالى أن يبث الخلق كله على نمط الزوجية. الخلق كله بثه الله على نمط الزوجية، من الذرة إلى أكبر مخلوق. يعني الإنسان ذكر وأنثى. يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى. والحيوان ذكر وأنثى 8 أزواج من الضأن 2 ومن الماء. قل الذكرين حرم أم الأنثيين الواقع لا يشهد. الإنسان والحيوان والنبات ذكر وأنثى. تعرفون الحديث: أنتم أعلموا بأمر دنياكم. والجماد ذكر وأنثى. الذرة نفسها مكونة من نعم من مختلفة عن بعضها، سالب وموجب. والكهرباء سالب وموجب. إذن هو بث الخلق كله على نمط الزوجية. لماذا؟ ليكون هو الله المتفرد. هو الله المتفرد سبحانه وتعالى. الأمر الثاني: لنعلم أن الله وحده هو الذي خلق هذا الكون كله.
ليه؟ لأن كله في سنته مخلوق على نمط الزوجية. فالزوجية في الذرة، في الخلية، في الإنسان، في النبات، في سائر الحيوانات، حتى دوران أجزاء الذرة في الذرة يشبه دوران الأفلاك في الاتجاه. هو يشبه دوران الأفلاك. اللي خلق الذرة هذه هو الذي خلق المجرة تلك، هو سبحانه وتعالى خالق واحد. إذا ليس هناك إله للنور وإله للظلمة وإله للخير وإله للشر وإله، هو إله واحد. فهنا حكمة في خلق الناس والخلق كله على نمط الزوجية. يكون هناك رسالة تؤدى بالذكر والأنثى، فيتعامل الذكر والأنثى. الذكر له طبيعة، الأنثى لها طبيعة، وليس الذكر كالأنثى. إذن اختلاف بعض الطباع سيجعل هناك الصداع. فيقنن الشرع أمر العلاقة بين الرجل والمرأة، فهذا هو العلاقة في أمر الزوجية في سبيل واحد فقط، هو الزواج. والزواج له أنحاء شتى. هو النحو الذي اختاره الإسلام هو أفضل وأنقى، ويحدد مهام الرجل ومهام المرأة، حقوق الرجل وحقوق المرأة، ما عليها وما لها. وإذا جمعت كل ما لها وجمعت كل ما لك وجمعت كل ما عليك وجمعت كل ما عليها، وجدت الأمر متكافئ تماما. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. طبعا لا تصلح الشركة، أي شركة لا تصلح بدون مدير، فلا بد من مدير. لا يصلح إن الاثنين يديروا، لأن لو الاثنين أداروا سيفسدوا الشركة. لو اثنين مديرين في شركة تفسد الشركة، معروف هذا في الإدارة. إذا لابد من مدير واحد، والمدير الواحد هو الرجل، أكفأ وأقدر وأقوى نفسيا وجسمانيا وعقليا على إدارة الشركة. هذا ليس فيه تفضيل الذكر على الأنثى، لأننا نحن ونحن الذكور ونحن نصلي الآن نجعل لنا إمام، ولم يقل أحد أن الإمام أفضل الناس، لا، هو أولاهم بالإمام. كل الأولوية في الإمامة ليست أفضلية عند الله، وليست أفضلية حتى عند الناس. ده هو أولى بالإمامة لضابط معين وضعه الشرع، مع أنه لو تولى غيرهم ما ضر ذلك الصلاة. يعني إمامة المفتول معروف الأمر. والناس في الشركات وفي المصانع وفي كذا لهم مدير ولهم رئيس، ولم يقل أحد إن لماذا هذا يكون مديري، لماذا يكون هذا عميد، لماذا يكون هذا رئيسي، هذا تفضيل لهذا. أبدا، ما أحد قال. كل شركة وكل مؤسسة لابد لها من إدارة ولابد لها مدير. فالأسرة مؤسسة لابد لها من مدير. لو ترك الأمر لنا لأفسد. فتولى الله سبحانه وتعالى تحديد المدير، وهو الرجال قوامون على النساء، وحدد مسؤوليات. عليه نفقة، عليه كذا، قوا أنفسكم وأهليكم النار، عليه كذا، عليه كذا، وهي عليها كذا وكذا وكذا وكذا. وهذا محدد في السنة في بابه إن شاء الله ستقرؤونه جيدا. فما وجدنا ما وجدناه من الأمر بالوصية بالنساء في خطبة الوداع: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان عندكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله إن لكم عليهن حقا ولهن عليكم حقا. كل هذا في خطبة الوداع في الحج. أنا قلت
في عقد زواج الشيخ عامر ان الاسلام يحافظ على الدوله كان على الاسره كانما يحافظ على دوله. تقرا ايات القران والقران لم يفصل في احكام الصلاه والزكاه وكثير من احكام الحج وكثير من احكام الصيام لم تفصل في القران، لكن احكام النساء واحكام الاسره فصلت في القران. في تطويل الكلام في امر الاسره في القران اكثر من الكلام في حقوق المراه والنساء والبيت في القران اكثر من الكلام في الصلاه. اكثر في سورة النساء وليس هناك في القرآن سورة الصلاة. طبعا ليس تقليل من الصلاة، أنا بس أقول لكم شوف اهتمام القرآن بشأن النساء وأحكام النساء. وسورة البقرة فيها تفصيل، سورة الطلاق فيها تفصيل، وسورة التحريم فيها تفصيل، وفي ثنايا سورة النور، سورة الأحزاب هذا بالضبط. حتى موضوع الظهار، طيب موضوع الإيلاء، موضوع اللعان، موضوع الخلع، موضوع الطلاق، في سورة اسمها سورة الطلاق. يعني شركة سيحصل فيها انفصال. ما الذي يضبط هذا الأمر ويحكمه؟ هناك أحكام ينزل فيها القرآن ويبين الأمر، من عليه نفقة الرضاع، من عليه النفقة أثناء الحمل، من عليه كذا، هذا وفي ختام الآيات تأتي رقابة الله، علم الله سبحانه وتعالى، حكمة الله البالغة في التشريع موجودة في أحكام العائلة أو أحكام الأسرة. حتى علاج نفسي خطير جدا موجود في القرآن في أمر الأسرة. شكك الرجل في كراهيته لامرأته وعاشرهن بالمعروف فإن كرهتموهن، عشان يشككك في مشاعرك. فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. يشككك في مشاعرك السلبية، المشاعر السلبية تجاه المرأة. فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. حتى تقول ما أنا ألقي عليها حتى مع وجود هذا الخلل لعل فيه خير أكبر، وإن العبرة بالغالب، ونحن في الدنيا ولسنا في الجنة، وهؤلاء نساء دنيا ولسنا نساء حرين. يعني وهكذا. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول لبريرة زوجك وأبو عيالك وأبو أولادك، يعني وهو يعني يشفع لها، يشفع لمغيث عندها. هذا الكلام كثير يعني في هذا الأمر، مما يدل على عناية الإسلام الكبرى بأمر العائلة وأمر الأسرة، تكوين الأسرة وبناء الأسرة على أسس، ويرعاها قبل أن تنشأ وحينما تنشأ، وإذا قدر بفراق أو انفصال أو موت ماذا ستكون الأحكام. يرعاها من إلى. حتى بالنسبة لأحكام الشرع، يجعل هناك لا يجعل الإنسان يعيش الدنيا فترة حياته فقط، لأن حياتنا قصيرة جدا، يعني 60 سنة هذا وسط يعني. الشباب الذين يموتون كثير جدا، والشيوخ الذين يعيشون بعد 60 يعني تبقى حياة الضعف يعني هذه حياة الدنيا. قيمة الإسلام بالنسبة لك أنت
الدنيا التي هي آلاف السنين، أنت عمرك فيها 60 سنة 50 سنة. هو الإسلام لا يجعل عمرك 50 سنة ولا 60، هو يجعلك تحيا الحياة من أول نشأتها إلى دخول أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. فشوف يجعل عمرك مديد طويل. ألم يكلمك عن أبيك آدم؟ ألم يكلمك حدثك عن الرسل؟ ألم يجعلك تعيش الرسالات من نوح؟ كان يكفي نموذج، لكنه قلب ونوع النماذج، نوح وهود وصالح ويونس وشعيب هذا كله حالك تعيش. وانت تقرأ قصة نوح على تعيش بخيالك يعني تتخيل شيء وتتخيل رسول عاش 1000 سنة إلا 50 عاما يدعو قومه وفعلوا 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 وكذا وكان نهايتهم كذا وانتقل. تعيش التاريخ كله. إذن يجعل عمرك مديد. ثم حينما تعيش الحياة لا يجعلك تعيش الظاهر المادي، إنما يجعلك تعيشها مادة وروح، ويجعلك تعيش الدنيا لا بالعالم المنظور فقط، بل يعرفك بمن يعيش معك في هذا الكون من جن وملائكة. أنت تعرف تؤمن بالملائكة وتؤمن بالجن وتؤمن برسالة الملائكة وماذا يفعلون وكيف يشاركون بني آدم في العبودية لله وفي الدعاء للمؤمنين ويستغفرون للذين آمنوا وكذا وكذا، ومنهم موكل بكذا ومنهم موكل بقبض الأرواح ومنهم موكل بكذا ومنهم خازن النار ومنهم خازن الجنة ومنهم كذا. تعيش عالم أوسع من العالم المرئي، آفاق واسع. ولا يجعلك تعيش الدنيا فقط، بل يجعلك تعيش الآخرة بما فيها من جنة ومن نار ومن يوم القيامة من سؤال، وأهل الجنة في الجنة وتفصيل كبير جدا، وأهل النار في النار تفصيل كبير جدا، وحتى ماذا يأكلون وماذا يشربون وماذا يلبسون، وحتى أهل النار. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم ويصهر به ما في بطونهم والجلود، وماذا يأكلون ماذا يشربون. هذا إذن يجعلك الإسلام إضافة كبيرة جدا، ويجعلك تعيش الحقائق التي لا مصدر صحيحا لها إلا القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. الوثيقة الوحيدة الصحيحة عن الله سبحانه وتعالى هذه الوثيقة، والوثيقة الصحيحة عن رسول الله بالأسانيد الصحيحة، وما ضعف أو رؤية فيه شم منه رائحة الوضع الصحيح يغني عنه ويكفي وثيقة. فيعني نكون عندنا حفاوة كبيرة بأحكام الشرع، يجب أن نكون شاعرين بقيمة الدين لنا، قيمة الإسلام لنا. ماذا أضافه لك الإسلام؟ علاوة على السكينة النفسية، علاوة على حقائق الكون، بعرفك علاقة الإنسان بالكون من حوله، فسر لك كثير من الغوامض التي حار الفلاسفة والمفكرون فيها ولم يصلوا فيها إلى شيء، والذي وضع أيدينا عليها وضعا صحيحا في القرآن. اختلاف الأمم السابقة في ديانتهم في أحكامهم وفي عقائدهم، جاء القرآن إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. كيف؟ يقول لهم اختلفتم في كذا والصواب كذا، اختلفتم في كذا. ليست هذه طريقة القرآن، إنما طريقة القرآن ينص يقول إيه؟ لقد خلقت السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا.
إذا هو يقص على بني إسرائيل الذين يقولون إن الله خلق الخلق في 6 أيام ثم استراح في السابع، ولا يقول لك هذا. أن يأتي والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير ولكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. ولا يعرفك أن كثير من الأمم كان لهم مناسك شركية وذبائح شركية، وجاء القرآن بكذا وكذا وهكذا. لغة القرآن وأسلوب القرآن لمن يفقه القرآن ويحيى القرآن ويعيش القرآن، يضيف القرآن له ليس عمرا على عمره ولا أعمارا على عمره، بل يجعله كأنه عاش الدنيا من أولها، من ساعة نزول آدم، قبل نزول آدم من الجنة. إذن هو يبدأك من بعيد عن الأرض، من الجنة الأول، ثم الهبوط إلى الأرض، ثم مسيرة الحياة من نبي إلى نبي، ومن أمة إلى أمة، ومن قرن إلى قرن، ومن بلد إلى بلد، حتى نهاية الدنيا. بل تكلم النبي صلى الله عليه وسلم عن الفتن وأشراط الساعة وماذا سيكون، يعني جعلك تعيش ماذا سيحدث، ولو إجمالا، لأن تفصيلا لا تهمك. تفصيلا تهم من يعيش الحدث، تفصيلا يهم من يعيش الحدث. إذا أنت تحتاج فيه تفصيل، لكن الحدث الذي لا تعيشه يكفي فيه أن تعرفه إيه؟ مجمل، وبعضها مفصل زي المسيح الدجال وأشراط الساعة. لماذا نحن ندرس في العلم الشرعي الفتن وأشراط الساعة وما سيكون إلى يوم القيامة، وربما لا ندرك هذه الأيام، فلماذا ندرس هذا؟ أنه يجعلك تحيا هذه الأيام التي الإنسان ربما يكون حزين أنه يفارق الدنيا ويكره الموت كما قالت السيدة عائشة، لكن هو يجعلك تعيش هذه الأيام قبل أن تموت بمشاعرك طبعا، بمشاعرك ووجدانك ومعرفتك بالأحكام، وتعرف من سيأتي، يعني الأحوال التي سيكونون عليها إجمالا طبعا حتى يوم القيامة. وبعد القيامة ينقلك إلى عالم آخر، ماذا في القبر، ماذا في البرزخ. وجاءت أحاديث اللي هو القبر إما روضة وإنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير، سؤال الملكين وكذا وكذا موجود. هل تعيش الآخرة لحظة بلحظة، لحظة بلحظة، من ساعة انشقاق الأرض وقيام الناس لرب العالمين، ويعرفك حتى الأحداث الكونية التي ستحدث أثناء قيام الساعة وأنت تحت أطباق الثرى. إذا الشمس كورت أنت سترى هذا؟ إذا السماء انفطرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سترى هذا؟ ولا ستكون تحت الأرض؟ ما بقي. لا، هو ساعتها أنت تعرف ماذا سيحدث قبل أن تموت وقبل أن يحدث. هذا أنا بس أريد يعني الماحة خفيفة عن نحن عظمة الأحكام الشرعية والإضافة اللي ربنا سبحانه وتعالى أضافها إلينا. إحنا لا شيء بدون القرآن ولا شيء بدون السنة. نحن كسائر خلق الله من ذباب ونمل وبلها، هذه لها رسالة. إحنا بدون القرآن لا شيء. القرآن يجعلك شيئا، يجعلك كيانا، أنت محور الرسالات ومحور هذا الكون. هذا معنى لابد أن تعيشوه أنتم تقرؤون القرآن وأنتم تقرؤون في الأحكام الشرعية. قلتها بمناسبة يعني خلق الله الخلق وبث الخلق على نمط الزوجية، ووضع ضوابط وقوانين تحكم العلاقة بين المخلوقات بعضها مع بعض. وأقرب المخلوقات إليك المرأة التي هي أمك وهي أختك، وقد تكون ابنتك، تكون ابنك، ويعني تكون جدتك، ويعني علاقتك بها. فالله سبحانه وتعالى يوصي بالنساء. الإسلام دين ذكوري كما يقولون. الله رب الرجال والنساء كما قالت يعني الأسماء بنت سكن لما ذهبت قالت إني وفدة النساء إليك
الله رب الرجال والنساء، وتكلموا في ان احكام الجهاد واحكام الكذا للرجال، فما لنا؟ نريد ان يكون لنا حظ في الخير. وبين النبي صلى الله عليه وسلم ما يليق بهن. طيب انا نقرا عشان حتى ناخذ نقطع شوطا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: وفي روايات في الصحيحين: المرأة كالضلع، أهو الكالضلع. وهذا السبب اللي جعل الشراح يقولون إن المرأة خلقت من ضلع. قال هذا كناية، هذا تشبيه. فمن أين قالوا هذا؟ قالوا هذا من الرواية الأخرى: المرأة كالضلع، إن أقمتها كسرتها، وإن استمتعت بها استمتعت وفيها عوج. في عندكم في بعض النسخ استمتعت بها؟ ها؟ في؟ طب صحيحه الإخوان اللي معهم الرسالة. استمتعت بها وفيها عوج. طيب ما هي عندنا في النسخة؟ طيب. وفي رواية لمسلم: إن المرأة خلقت من ضلع لن تستقيم لك على طريقة. بس عرفك طبيعتها عشان تتعامل معها بما يناسب خلقها وطبيعتها، فلا تحملها ما لا تطيق، ولا تحمل نفسك أيضا ما لا تطيق. لكن فهمت من أمامك وكيف تتعامل معه. النبي عليه الصلاة والسلام بيحلل ويعرفك اللي أمامك أن أنت تتعامل معه، كيف تتعامل معه وما طبيعته. أراح وأراحه. لن تستقيم لك على طريقة، فإن استمتعت بها استمتعت بها وفيها عوج، وإن ذهبت تقيمها كسرتها، وكسرها طلاقها. طبعا عشان حتى لا تفهم الكسر كسر حقيقي. شيخ سعد تفهم الكسر كسر حقيقي يعني. لا. طيب لا تقيمها كسرتها، إذا قطعها قطيع قال وكسرها طلاقها. قوله عوج في خطأ في التشكيل. عوج عوج، قوله عوج وبفتح العين والواو غريب. لا شوف: وضبطه الحافظ أبو القاسم وآخرون من المحققين بالكسر، وهو الصواب الجاري على ما ذكر أهل اللغة. طيب هي عوج ولا عوج؟ هو ضبطها الشيخ النووي عوج، لكن في الهامش قال إن هي عوج. وأيضا النووي هو في تهذيب الأسماء واللغات. قال: وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب، وذكر الناقة والذي عقرها. عندكم في جميع النسخ عقرها؟ ها؟ الذي عقرها؟ لا، ما هي دي في نسختنا واحد. عقرها. ها؟ كله عقرها؟ رواية في البخاري: وذكر الناقة والذي عقر. حفظناها هكذا، وراجعها يا شيخ حسين. أنا حفظت على هذا: وذكر الناقة والذي عقر. نعم، قد تكون رواية أخرى يعني، وهي هنا قال متفق عليه. وذكر الناقة والذي عقرها. مش جاي معايا، حفظت على والذي عقر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذ انبعث أشقاها، انبعث لها رجل عزيز عارم منيع في رهطه. ثم ذكر النساء فوعظ فيهن، فقال: يعمد أحدكم فيجلد امرأته جلد العبد، يعني يضربها يعني، فلعله يضاجعها من آخر يومه. قول
ايه التناقض اللي انتم بتعيشوه في حياتكم الاجتماعيه؟ ما هذا التناقض؟ تضربه ثم تضاجعها اخر اليوم. والمضاجعه تنم عن مودة ومحبة وقرب وكذا هذا لا يختلف مع هذا. هذا التمزق نفسية ممزقة، نفسية غير مستقرة غير مستقيمة. يعني أتخيل أنت لو أنت الآن يعني تخاطب إنسان وتضاحكه وفجأة نزلت عليه ضرب أو تنزل عليه ضرب وبعدين تحضنه وتقبله وتأبكي، يعني أنت تقول هذا إيه؟ هذه تفسيرات اجتماعية بس. يعني خلاصة أنت اقرأها، أنا أقرأها، يمكن أقرأها يعني أنظر إليها بعين وأقرأها بنفس معينة وتقرأها بنفس، بس لابد أن نضوفي فلك التفسير النبوي لبعض الظواهر الاجتماعية في الحياة المختلة. فوعظ فيهن فقال يعمد أحدكم التناقض في الحياة، يعمد أحدكم فيجد امرأته جد العبد فلعله يضاجعه، يعني أنت تحتاجها. من آخر يوم ثم وعظهم في ضحكهم من الضرطة. شيء يحصل باجتماع الناس بعضهم مع بعض ممكن يحصل بالإنسان. وقال لما يضحك أحدكم مما يفعل. يا سلام على التبسيط، التبسيط النبوي. لما يضحك أحدكم مما يفعل، حتى لا يستهزئ أحد بأحد ولا يضحك أحد على أحد ولا يتنظر أحد بأحد ولا يكون بين المسلمين وبين المؤمنين مع بعضهم في اجتماعاتهم نفس منكسرة. فيقول لك أنت تفعل مثل يعني غاية الأمر أنه كذا. سبحان الله تفسير المسائل. نحن نهول. لا طبعا هذه ليست دعوة لأن الأمور تكون، لكن إذا حدث هذا في غفلة من إنسان في كذا، قد يكون إنسان مريض، قد يستحي من طلب الخروج وقد يزعجه الخروج وهو يمسك نفسه، فإذا حصل هذا الأمر أنت تفعل هذا. يعني هذا ليس دعوة لأن يكون مجالس الناس مع بعضها كده، لكن هو إذا حدث هذا على افتراض أنه يحدث هذا، وده نادر جدا، إذا حدث هذا أعذر أخاك تفعل مثله ولعله مريض. يعني ممكن يحدث هذا لإنسان فالآخر يتغافل ويعني كأنه نائم، يعني كأنه نائم، فقلت له ليه نائم؟ يعني يرفع الكلفة والحمل عنه، فأنت الله سبحانه وتعالى يستر عليك في مقام آخر، يستر عليك في مقام آخر. أنت تستعني بعيد عن هذا الأمر. هذه ذوقيات الإسلام. الأمر الآخر أريد أن أقول أن أحكام الإسلام ضبطت كل شيء، ما تركت شيئا لم تنبه. وكما قلت من قبل وأقول أن هذا شيء شو دخل الإسلام فوضع فيه حكما لما يضحك أحدكم مما يفعل. إذن هو يبين حكما في ضحك من شيء، فأقول لك ما ينبغي أن تضحك من هذا الشيء، ما ينبغي أن تضحك، ما ينبغي أن تضحك. يعني يضبط لك كثير من الأمور حتى المشاعر. وقلت ضبط
نبرات صوتك. قال وقف ايه؟ وضبط ضربة رجلك على الأرض. قال وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض ولا تمشي في الأرض مرح. وضبط نظرات جانبية. قال كل يغض من أبصارهم وقال يعلم خائنة الأعين. في بالمناسبة شيء نبه عليه العلماء، نبه عليه الإمام العز بن عبد السلام، وذكره ابن القيم بعد هذا، وهو إن جميع الحواس، السمع البصر والشم والذوق واللمس، قال كل حاسة من هذه الحواس ونيطت بها الأحكام التكليفية الخمسة. ففيه شم واجب، شم واجب، وشم مكروه، وشم محرم، وشم مندوب، وشم مباح. وفيه لمس واجب، لمس واجب، ولمس مندوب، ولمس محرم، ولمس مكروه، ولمس مباح، وهكذا بقية الحواس الخمسة. فكأني ما ترك شيء ولا حكم ولا نشاط بشري ولا إنساني ولا شيء يصدر عن الإنسان إلا بينه ووضحه وبين الحكم فيه وأناط الأحكام التكليفية الخمسة بهذا الأمر. يعني لو إنسان امرأة تعطرت والإنسان تعمد أن يشم ريحها، حلال ولا حرام؟ فدي أحكام متعلقة بحاسة الشم. طيب وضع الطيب وشم الطيب، طب وضع الطيب في الإحرام وهكذا. والذوق، في ذوق واجب وذوق مندوب وهكذا. ويرجعوا لمدارج السالكين، يرجعوا لقواعد الأحكام للعز، ويرجعوا لمدارج السالكين، ستجدون يعني هذا. شوفوا يعني عظمة الأحكام الشرعية أنها ما تركت شيئا إلا بينته. كلمة والعارم اللي هي وردت في حديث ترك رجل عزيز عارم منيع في رهطه. العارم هو الشرير المفسد. قول انبعث أي قام بسرعة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر، أو قال غيره، يعني إن كره منها خلقا رضي منها غيره. يعني عايز يقول لا تلتبس أن تكون امرأتك مبرأة من العيب في كل شيء، بل إن رضي منها، يعني كأنه كره منها خلقا رضي منها آخر، يعني هذا كفاية، يكفي أن تكون فيها خير وحتى لو فيها ثواب، وأنت كذلك فيك وفيك. قال يفرق يعني هو فتح الياء وإسكان الفاء وفتح الراء معناه يبدو. قالوا فركت المرأة زوجها وفاركها زوجها بكسر الراء، يفرقها بفتحها أي يبغضها أو أي أبغضها، والله أعلم. وعن عمرو بن الأحوص الجشمي رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع يقول بعد أن حمد الله تعالى وأثنى عليه وذكر ووعظ ثم قال. حجة الوداع هي دستور المسلمين، هي الميثاق الأكبر
الذي أخذه النبي صلى الله عليه وسلم على الأمة في أعظم جمع وفي أعظم مشهد شهده الناس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، في خير البقاع، في خير الأيام، في خير الشهور، يعني ولذلك قال أتدرون أي يوم من هذا، أي شهر من هذا، أي بلد هذا، يعني في خير بلد، في خير شهر، في خير يوم. قال ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان، إن عوان عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. يعني أنتم لا تملكون أكثر منها أسير عندك، لكن لا تملك أكثر من هذا لكن فإن فعلنا إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن فعلنا فاهجروهن في المضاجع واضربوهن ضربا غير مبرح فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا فحقكم عليهن ألا يطئن فروشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون ألا حقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. طبعا الحديث هنا عن عمرو بن بحص الجشمي وهو حديث أبي بكر في البخاري ومسلم. قوله عوان أي أسيرات بمعانيه العين المهملة وهي الأسيرة والعاني الأسير. شبه رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة في دخولها تحت حكم الزوج بالأسر والضرب المبرح هو الشاق الشديد. قوله صلى الله عليه وسلم فلا تبغوا عليهن سبيلا أي لا تطلبوا طريقا تحتجون به عليهن وتؤذونهن بهن، يعني تفتعلون مشاكل للإيذاء للمشاكل. والله أعلم. وعن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله ما حق زوجتي أحدنا عليه؟ قال أن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح. فقال لا يقول لها قبحك الله يشتمها يقول قبحك الله، أو بعضهم يلعن وبعضهم كذا. ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. حديث حسن رواه أبو داود. وقال معنى لا تقبح أي لا تقل قبحك الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم خياركم خياركم لنسائهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. يعني إن كان عندك خير فأولى الناس بهذا الخير أهلا، أولى الناس بهذا الخير أهلا. ومن لا خير له في أهله فلا خير فيه لأحد. وعن إياس بن عبد الله بن أبي ذؤباب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تضربوا إماء الله. فجاء عمر رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ذائرنا النساء على أزواجهن فرخص في ضربهم فأطاف بآل رسول الله صلى الله عليه وسلم نساء كثير يشكون أزواجهن. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد أطاف بآل بيت محمد نساء كثير يشكون أزواجهن ليس أولئك بخيار. رواه أبو داود بإسناد صحيح. وفي اضرب ولا يضرب إلا شراركم في حديث اضرب يعني أباح الضرب بدرجته وفي مرتبته وبأسبابه. وقال ولا يضرب إلا شراره يعني الخير لا يضرب. ولم يضرب النبي صلى الله عليه وسلم عبدا ولا خادما ولا شيئا قط إلا أن يقاتل في سبيله صلى الله عليه وسلم. ومن
يعني عظمة النبي صلى الله عليه وسلم وعظمة خلقه، الله سبحانه وتعالى بين أنه لما أراد أن يعاتب حفصة في شيء كان يعني قال فلما وأظهر الله عليه فلما في أول التحريم فلما نبأها به وأظهره الله عليه عرف بعضه جلس يألف مواقف أو يعدد جميع المواقف قال عرف بعضه وأعرضه. لماذا؟ لأن التعريف بالكل أنت في يوم كذا عملت كذا وفي يوم كذا قلت كذا وفي يوم كذا ذهبت إلى المكان وفي يوم هذا يعكر النفوس لأنه يكسر كل شيء كأنه بيهدم كل شيء خلاص. لكن إذا أردت العتاب فيكفي في العتاب موقف، يكفي هذا في العتاب إنه يحقق غرض قد عرف بعضه وأعرضه كرما منه صلى الله عليه وسلم. قوله أنت متزوج؟ لماذا تسأل؟ خياركم؟ فين خياركم للنساء؟ طب ما هو خياركم الثانية خبر، خياركم الأولى مبتدأ. خياركم لنسائهم، فخياركم في مجتمع الناس في المجتمع الكبير هو الخير في المجتمع الصغير، فهو الأخير في المجتمع الكبير هو الأخير في المجتمع الصغير. وأنا قلت إن من لا خير فيه لأهله لا خير فيه للناس. وقال ثائرنا هو بذال المعجمة المفتوحة ثم همزة مكسورة ثم راء ساكنة ثم نون أي اشترأنا. ثائرنا أي اشترأنا. وقال أطاف أي أحاط ذهب إلى. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة رواه مسلم. نقف عند هذا وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.